السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم وصفه الجينواز في قالب تاع اللي يعيطولو جينيرالمون لو سيرسو، يكون مفتوح من الجهتين. اذا هذا هو القالب. انا غلفته، يعني غلفته من تحت بالورق الالومنيوم وغلفته من داخل بورق الطهي. اذا كنت درت لكم فيديو عليه من قبل، راح نخلي لكم الرابط تاع التغليف تاعو في صندوق الوصف. اذا بما انه شفت بزاف يتسائلوا عندهم هذا المول وما عرفوش كيفاش يستغلوه في الجينواز، كاين اللي تسقسي اسكو نقدر نطيب فيه، كاين اللي تسقسي كيفاش نغلفو باش نطيب فيه. اذا انا درت لكم طريقه التغليف تاعو، ودوكا راح ندير لكم طريقه الجينواز، يعني كيفاش نخدموها بهذا لو مول. اذا هذه الوصفه راح نستعمل لكم نفس المقادير اللي خدمتها لكم ديجا، يعني 6 حبات بيض، 180 غرام سكر، 230 غرام فرينه. هنا فقط راح نعطرها، راح ندير لها عطر الفراز، عطر الفراوله، وراح ندير لها ملون سائل جل. بون هذا ماشي جل سوا، يعني جل انواع، هذا جاي شويه سائل. هي كل ما يكون جل كتر كل ما يكون افضل. هذا شويه نوعيه تاعو شويه سائل كتر من جل، يعني راح نديرلو مقدار تاع نصف ملعقه كبيره ونصف ملعقه كبيره تاع معطر الفراوله. هنا راح نخدم لا جينواز ديالي. بيان سور هنايا البيض لازم يكون بدرجه حراره الغرفه. لو ريسيبيون اللي طلعوا فيه البيض ما لازمش يكون يعني متمخ، وما لازمش يكون فيه حتى قطره تاع ماء. اذا نبداو مباشره. هنا راني حطيت البيض ديالي في لو ريسيبيون، راح نضيف عليه السكر. اذا دائما ديروا البيض قبل ومن بعد السكر، باش السكر ما يلصق لكمش من التحت وما يجيش واعر باش تخلطوه. انا هنا راح نستعمل لو بيتران. اللي ما عندهاش بيتران تستعمل دراب كهربائي عادي، وشنو راح تاخذ لها وقت اطول. انا هنا راح نضربه حتى نتحصل على القوام اللي نحوست عليه، وين يدير لي لا فورم تاع منقار العصفور. شوفوا هنا حبيت ندير لكم ملاحظه فقط. كاين اللي يقول لك لا جينواز ديالي ما تنجحليش. هنا ما يكفيش انه الخليط هذا التريبل دو فوليوم، يعني يضاعف الحجم ديالو ويولي ابيض. هنايا مالغريك شوفوا شحال طلع، بصح شوفوا كي نرفدو شوفوا كيفاش هو يسيل. هنا ما راهيش واجده، هنا الخليط ديالي مازال موجودش، يعني لازم حتى وين نرفدو لو فوي هذا ويدير لنا منقار العصفور. بون الكبير هذا كيطيح حاجه عاديه، ومن بعد يدير لنا منقار العصفور تما وين الخليط ديالنا راه وجد. مي طونك هنايا مازالو يسيل هكذا، مازال ما وجدش. وحبيت نمد تاني ملاحظه انه لا جينواز ما تستناوهاش تطلع لكم في الفوق، يعني كيما راح تخدموها هذاك هو يعني هذاك هو الارتفاع ديالها، يعني الصح في الخدمه ديالها وماشي في الطياب ديالها. دونك هنا راح نكمل نزيد نطلعو. وهنا راح تلاحظوا الفرق ما بين القوام تاع الخليط اللي وريته لكم من قبل والقوام تاع دوكا. شوفوا شحال ثقيل. هنا مور ما يهبط لكم الفائض، يعني هذاك الثقيل كاع هنا سافا فو فورمي سكون ابل لو بيك دوازو اللي هو منقار العصفور. فوالا دونك كي يشكل لكم هذا وما يسيلش، يعني هذا هو منقار العصفور. اذا هنا لا جينواز ديالكم راهي واجده. اذا شفتوا الفرق ما بين، اذا بضع لحظات ما بين الخليط الاول والثاني دارت لنا كاع الفرق في نجاح الجينواز. وفي هذه اللحظه راح نضيف المنكه، وراح نضيف يعني هنا قلت لكم حوالي نصف ملعقه كبيره تاع معطر الفراوله، وراح نضيف ثاني حوالي نصف ملعقه كبيره تاع هنا عندي ملون سائل جل. وهنا كي راح نخدم الفارينه ما راحش نخلطو، اذا هنا كي نكون نخدم في الفارينه راح يتخلط مع الخليط. وهذه
هنا راح نجيب اذا باش نغربلو الفارينه. هنا دائما الفارينه قبل ما نضيفوها لازم نغربلوها. اذا نضيفوها على عده مراحل ونغربلوها. نضيفو يعني الكميه الاولى نغربلوها هكذا، ومن بعد تبعوا مليح هنايا الطريقه اللي نخلط بها. اذا دائما من تحت للفوق هكذا، دائما من تحت للفوق، ونحاول كيفاش نطلع الفارينه ونخرجها للفوق. فوالا، اذا دائما هكذا من تحت للفوق. وانا راني نخلط الفارينه، الملون والمنكه راهو يتخلط او ميم طون، لانه الا خلطته في الاول مع يعني وحده راح يهبط لي الخليط، وهذاك هو اللي راح لازم نتفاداه. فوالا، اذا دائما تضيفوا كميه قليله هكذا وتخلطوا، تجبدوا من تحت للفوق. ودائما حاولوا كيفاش تخرجوا الفارينه ديالكم. دي فوا تكون عندكم فارينه محتجزه في الاسفل، حاولوا كيفاش كي تجبدوا لاسباتول ديالكم تجبدوها طلعوها هكذا، يعني ما تدوروش باش لا فارين تاعكم تخرج. يعني كي تكون عندكم فارينه محتجزه كيما هنا مثلا راح تخرج لكم. فوالا، وتكملوا بنفس الطريقه حتى تضيفوا بقيه الفارينه. وهنا الخليط تاعكم راح يهبط لكم شويه، يعني ما تقلقوش، حاجه عاديه تماما. واللي حبت حجم اكبر يعني تاع كيكه، يعني ضعف المقادير، يعني ما تستناش يعني الكيكه تاعها راح تطلع لها في الفرن، لانه ما فيهاش خميره كيميائيه. يعني هذه هي لا جينواز، ما فيهاش خميره كيميائيه، وسر الخدمه ديالها هو في التطلع تاع البيض مع السكر. لان انا نكمل الكميه هذه اللي عندي. فوالا، اذا شوفوا هنايا بعد ما تاكدت، شوفوا تجبدوا تدخلوا لاسباتول تاعكم وتجبدوها للفوق باش تتاكدوا بلي ما كاش فارينه محتجزه من تحت. لان هكذا سي بون، تاكدت بلي الفارينه كامل دخلت. فوالا، هنا راح نفرغها في القالب. هنا قبل ما تفرغوا الكيكه تاعكم في القالب، اذا هذا هو القالب. اذا غلفتو منه بورق الالومنيوم ودرت له ورق الطهي. اذا راح نخلي لكم الرابط كما قلت لكم في صندوق الوصف كيفاش غلفتوه. اذا هذا القالب يجي مفتوح من الجهتين. هنا قبل ما تحطوا فيه الجينواز حطوه سور ان بلاطو، لانه الا حطيتوه بلا لو بلاطو ثقل تاع الخليط ديالكم راح يجي ثقيل هنا وراح يجيكم شويه واعر. اذا هنا حطوه فوق لو بلاطو باش تفرغوا فيه الخليط تاع الكيكه تاعكم. فوالا، اذا انا نفضل دائما من نسييش نعمرو حتى للفوق، يعني نحاول ندير مقادير وين الكيكه تاعي ما تجينيش عاليه بزاف، لانه راح تعييني، راح تعبني في يعني في الطياب ديالها. فوالا، هنا بعد ما فرغت الخليط ديالي في القالب، هنا راح نخبط لو بلاطو شويه باش نحاول نسوي سطح الجينواز ديالي. الوغ هنا اللي حبت جينواز تكون عاليه اكثر، يعني تكون قد الارتفاع تاع القالب، هنا راح تضيف 3 حبات بيض. يعني اوليو ما دير 6 دير 9 حبات بيض، وتزيد نصف كمية السكر ونصف كمية الفارينة. فوالا، هنا بالنسبة للقالب اللي استعملته القطر ديالو 15 سنتيمتر والارتفاع 15 سنتيمتر كذلك. و بيان سور تنقص درجة الحرارة تاع الفوخ كي تزيد كمية يعني الخليط. هنا راح نحطها طيب. هنا حاولوا تحطوا لاغري تاعكم الماكسيموم الفوق، على بالنا بلي يعني القالب عالي شويه ما راحش يجي في الوسط ولا الفوق. بصح حاولوا كيفاش تحطوه يعني الماكسيموم الفوق.
وراح تشعلوا الفوغ تاعكم من التحت، تكونوا سخنتوه من قبل على 150 درجه مئويه، وكي تحطوا لا جينواز تاعكم تهبطوا له ل 120 درجه مئويه. فوالا انا نحط لا جينواز ديالي طيب، ونعاود نرجع لكم فيما بعد باش تشوفوها يعني طيبه. اذا هذه هي لا جينواز ديالنا بعد ما طابت. نشوفوا شحال جات شابه ما شاء الله وطالعه. هنا دائما ننصحكم كي تجوا تخدموا بها دائما تقلبوها وتولي القاعده ديالها هي السطح، باش كي تجوا تغلفوها ولا تملسوها ما راحش تعييكم في الخدمه. اذا نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. الى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله.